44 anti-tache. والله المرة هذه اللي ما داش الزربيه وما داش الحطه هذه ما داش يزيد يدي باذن الله. خلي المواطن يفرش دارو. ها دوك اللي ما داش طفرت فيه quantité الاخرى. ليه بني ليه ايهاب اخويا ليه؟ هذه سندس كي رخصت صرات لها هكذا. ليه ايهاب؟ هيا خاوتي شوية partage ربي يحفظكم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. العنوان تاع ال live تاع اليوم خاوتي راهو باين، سندس سندس سندس. اليوم خاوتي كاين live هذا بربي ان شاء الله باذن الله تعالى راح يطرطق الدنيا. خاوتي الزربيه تاع سندس رانا جبنا منها ول البارح وخلاصت، اليوم راهي توفرت quantité ما كانش عندنا الوقت. اليوم الصباح بان نديرو لكم ال live. اليوم الزربيه تاع سندس خاوتي راهي الارض، ال prix راهو choc، ال prix راح يزعزع السوق. خاوتنا التجار سامحونا اليوم في خاطر خاوتي الزواوله وفي خاطر شهر رمضان الكريم شهر الرحمة والغفران. الزربيه تاع سندس اليوم راهي الارض خاوتي. تفضلي يما تفضلي ما نحكمكش، تفضلي. نعطيهم ال prix قبل ما نبداو، والله نبداو ونعطيهم ال prix. خاوتي على بركة الله الزربيه 280 متر 280 على متر و80 تاع سندس، ماركة معروفة، يعني اقل سعر تاعها في ال détail راهو بين 550 حتى ل 650 الف. اليوم عند حبيب الزوالي ترقبوا المفاجاة، كثروا لنا ال partage و les j'aime. اجبد معاها الياس ربي يحفظك، اجبد. الزربيه تاع سندس راهي غنية عن التعريف، الجودة، الاناقة، ال prestige، la finition، راهي زربيه بسم الله ما شاء الله، راهي qualité le premier choix، ما كانش خير منها. اجبد المولوديه، اجبد. ال prix راهو choc خاوتي، الناس اللي ما داتش هزربو ديو 380 الف. زربيه تاع سندس اليوم راهي عند الزوالي خاوتي 380. الاناقة، ال prestige، ال qualité 380. الحاجة زربيه تاع 600 اليوم 380 اللي ما داش. واي سندس اجبد ليا ليك، اجبد. ال quantité راهي كاينه تاع نهار الخميس بعناها 450 سيركازي، وتاع اليوم لقينا l'affaire جبنا لكم l'affaire، ماناش نبروفيتيو خاوتي، كي نلقاو l'affaire نعطيوكم l'affaire. شوف les motifs الله يبارك، بسم الله ما شاء الله تبارك الله. اجبد. الزربيه تاع 600 و700 راهي عند الزوالي 380. بارطاجوا les j'aime ربي يحفظكم خاوتي. اجبد. ما كانش سومه في السوق 58 ولاية في الزربيه تاع سندس قل من هذه، اللي يحطها في ال détail قل من هذه نتحداه. 380 الف ب les motifs ب la quantité ب les couleurs كيما تحبوا، الناس كامل تدي، ما كانش اللي ما عندوش زربيه قبل شهر رمضان ان شاء الله في دارو، الناس كامل تدي. اش بدي طراش الله يبارك، des motifs بسم الله ما شاء الله. شوية partage ربي يحفظكم، الناس اللي ماهيش رايحة تشري بارطاجي، كاينين الناس حابين يشري والله يبقي عليكم ربي يستر. حاجة ما شاء الله، ال prix قل من هكذا راهو ما كانش خاوتي. هام les motifs اللي فيها la quantité خاوتي راهي كاينه. اعطيني tapis تاع الكوزينة اللي دخل، اطرح لي les motifs. tapis تاع الكوزينة الكبير راهو خاوتي bon prix 3 pièces في الموديل الكبير راهو 90,000 عند حبيب الزاولي. حنا بمناسبة الشهر الفضيل رانا نخفضوا في الاسعار على قد ما نقدروا، اللي عينه يربح العام طويل ودعوة الخير تكفينا. هات لي الله، حط لي les couleurs خاوتي. هذا راهو 3 pièces، الاولى الثانية هاي الثالثة كبيرة. هذا راهو الموديل الطويل. هز طراش وحده الياس مع القامة تاعك. ها والله يبارك، راهو خاوتي راهو الموديل الطويل. صحيت حط الياس ربي يحفظك. tapis تاع الكوزينة راهو 90,000 الموديل الكبير، لا 120 لا 130,000، 90,000 عند حبيب الزاويلي. الزربيه تاع سندس 280 متر و80، ال premier choix، ال qualité، الجودة، الاناقة، البريستيج راهي 380 فقط. الكمية راهي محدودة و la quantité للساعة الحاضرة راهي كاينه. نهار الخميس قلنا لكم ال quantité كاينه، جات الناس بالجمعة ما لقاتش، الله غالب، ربي يجيب السوق يجيب السوق، ربي حنين كريم، الناس كامل تدي. زيد لي اللي من هي، اطرح كلش، حط لي هذاك تاع الفلفل يبان، حط. حط لي هنا les motifs و les couleurs خاوتي. 90,000 برك، 90,000. عمتي الحاجة خالتي madame، tapis تاع الكوزينة الكبير راهو 90,000 عند حبيب الزوالي، بالالوان و les modèles والاشكال والموديل الكبير، حاجة الله يبارك وجوده. دور تشوف l'arrière تاعو يشوفوه، ها والله يبارك بالجلد خاوتي، يعني يغسل وقلب. قلنا الزربيه تاع سندس خاوتي راهي 380,000. الزربيه l'antitache راهي مازالت متوفرة في المحل. ال tapis تاع الشيف راهو كاين ثاني ب la quantité، عندنا الناس في الحانوت ما نقدروش نصوروا. les cendriers ال modèle هذا تاع 145 راهو موجود. الفيكتوريا راهي مازالت متوفرة ب les modèles les couleurs كلش راهو كاين. ال tapis modèle تاع 120,000 ثاني راهو كاين، راهو كاين كلش عند حبيب الزوالي خاوتي. ال partage، التفاعل، les j'aime، ما تبخلوناش، ربي يحفظكم خاوتي. العنوان دائما مدينة العلمه، l'arrêt national تاعنا هاه، bâtiment تاع la police، bâtiment تاع شناوه، ها والمحل هنا. ها يا خاوتي السلام عليكم.